السلام عليكم، يعطيكم العافية. حياكم الله جميع. انتظار ضيفتنا الكريمة أستاذة ياسمين قلاف. اليوم داش التايم أتوقع. المرة اللي طافت يعني شديت حيلي وداش قبلها ب3 دقايق، ما حسبت حساب النهاية. حياكم الله جميع. أهلا وسهلا، عيدكم مبارك جميع. مبكر بس عادي، يجوز تهنئة من الحين. تقبل الله طاعتكم. عاد صدق هالسنة رمضان طار كذي صدق، مع ان توقعنا انه بيكون بطيء بحكم انه محكورين وكذي، لكن سبحان الله يمكن لان الايام متشابهة فيوم ورا الثاني. شو اخباركم بعد؟ شو علومكم؟ ندردش معاكم على ما توصل استاذة ياسمين. هلا ابو يعقوب، كليجة موجودة ناطرتك، مطرفيلك شوي على صوت. كاهي وصلت استاذ ياسمين. بسم الله. اهلا. أهلا فيك، هلا والله. حياك الله، يا هلا مرحبا. مساك الله اخبارك بالخير. استاذ ياسمين؟ الحمد مساك الله لله بالنور، بخير. يا هلا مرحبا. أنت كل عام وانت شلونك؟ عساك بخير، بخير. عيدك مبارك مقدما. الحمد علينا لله وعليك طيب. بارك يا رب، وعلى المشاهدين إن شاء الله. امين يا رب. استاذة ياسمين، متاخرين دقيقتين بس عادي. ما في مشكلة. أسفة. لا لا عادي فعلت، انا بعد متاخر دقيقة من عندي. اول شيء يعطيك العافية ومشكورة على قبول الاستضافة. الله يعافيك يا رب. استاذة ياسمين حق اللي ما يعرفها، متخصصة وناشطة بمجال التوحد. بنعرف السبب طبعا الحين وقصتها من إلى. بالبداية بنتكلم بشكل سريع عن نقطة التحول اللي صارت لك، نبي نسمع قصتك. وهل هذا الشيء اللي هو كونك ناشطة بمجال التوحد، هل هو شغف ولا هو شيء صار بالصدفة، ولا شنو السبب بالضبط؟ نبي نسمع القصة الحين منك، وبعدها في عندنا هو مجموعة أسئلة إن شاء الله بنسألها. حلو. تفضلي، مايك عندك حياك. هو في الحقيقة تحول إلى شغف، بس قبل لا أكون ناشطة أنا كنت ما أعرف ولا شيء عن التوحد. اللهم كنت حالة أعرف أغلب الناس يمكن. اي نعم، بس الاسم يعني اتذكر حتى واحدة من صديقاتي كان الدكتور طالب منهم بحث عن التوحد، فبس هذه المرة الوحيدة اللي بحياتي بالصدفة سمعت فيه. طبعا أنا كياسمين كان أملي أو اللي أنا كنت حابته طموحي إن أنا أكون مدرسة لغة إنجليزية. حلو. هالشيء ما صار، فشلت أنا بالثانوية باللغة الإنجليزية، وهذا سر حق مشاهدينك عبد الملك اليوم، ان انا ما قدرت. دخلت تخصص انجليزي بالثانويه لكن ما قدرت ان انا اتخرج بمعدل يأهلني ادخل جامعه بالكويت عشان اصير مدرسه لغه انجليزيه. لكن هالشيء ما وقفني، كملت دراسه بالخارج. كوني ان انا وايد احب الدراسه، يعني طول عمري احب ان انا اتعلم ولا زلت قاعده اتعلم. بس هم ما حالفني الحظ ان انا يعني احقق هذا الحلم. انا تخرجت الحمد لله معدل جيد جدا من جامعه ليدز متروبوليتان في بريطانيا، لكن ما حالفني الحظ ان انا اكون مدرسه لغه انجليزيه. كون ان نقطه التحول اللي صارت في حياتي بعد ما ولدت ياسين ودريت انه هو عنده اضطراب طيف التوحد، هني تغيرت كل احلامي هالشيء وكنت متى صار؟ إلى مجال ثاني بعيد عن مجال اللغة الإنجليزية. متى ولدتي بالضبط عفوا؟
بالكويت ولا بريطانيا ولا؟ 2009 ياسين في بريطانيا بعيد الأم تحديدا 21/3. كنت على آخر سنة تخرج تقريبا. كان بالنسبة لي أول ما انولد طفل ما عنده مشاكل، ما عنده صعوبات، ما لاحظت عليه أي شيء للأمانة. بالعكس كان بالنسبة لي طفل وايد ذكي، يعني حتى أذكر من أقرانه إذا كنت قاعدة أقارنه بأخته أو أقارنه بأحد من معارفنا كنت أحس له إنه تعلم على مهارات قبل أي طفل لا يكتسبها في عمره. كان ما شاء الله عنده مهارات الاعتماد على الذات، يعني يساعدني. أنا ما كان عندي عاملة في البيت، فكنت أحس إن ياسين وايد رحمة، ما كان وايد متعبني. بس ردينا الكويت في أتوقع سنة 2011 يمكن. لا قبل لا يكمل ياسين عفوا عمر 2 بشهر ردينا الكويت بعطلة مدتها 10 أيام. بهالإجازة من أول ما دش البيت ليه قبل لا نسافر وهو في علامات وايد ظهرت عليه، منها أنه قام يمشي على خطوط مستقيمة، قام يمشي على أطراف أصابعه. لما تناديه ما يستجيب حقك، يعني كنت حتى أقول لهم في الجامعة أن ياسين يحسسني أن اسمه مو ياسين، لأنه من كثر ما أناديه وما يرد ما يستجيب. حتى هذه الأشياء المهارات ما لاحظتيها قبل السنتين؟ نعم. هذه الأشياء ما لاحظتيها قبل السنتين، العلامات هذه؟ لا نفس ما قلت لك، يعني كنت كل اللي أشوفه على ياسين أنه طفل ذكاءه مو نفس ذكاء الأطفال الثانيين، لكن في هذه المرحلة بالذات ظهرت عليه علامات، وأيضا المهارات اللي كانت عنده ومكتسبها راحت. يعني مثلا مهارة التواصل، كان عنده كلمات يتواصل فيها ماما وبابا توتا أعطيني شوز جوز، حتى كان عنده اللغتين. هذيل الكلمات كلهم تلاشوا، ما قام يتكلم. كان يرفض الاستحمام، يعني لما كنا ندخله عشان يتسبح كانت حيل مشكلة. قام يبتعد عن الأشخاص، يعني إحنا قلنا إن إحنا كنا في غربة وكذي بيرد بيتعرف على عمامة عماته خالاته، بس إنه لا ما كان عنده اهتمام لا بالناس ولا باليهال ولا بشيء. كان بس يشد انتباهه التليفون، وكان أيامها الآيفون الأول اللي نزل، فكان هذا اهتمامه فقط إنه يدش يشوف أنجري بيرد، أو يدش حتى على الهيستوري مال اليوتيوب يعرف شلون يطلع أشياء إحنا كنا نشوفها قبل، أو أغاني كنا نسمعها، أو أشياء نحط له إياها. ف يعني هني أنا حتى في مرة من المرات قبل يعني لما ردينا بريطانيا بالطيارة قلت حق زوجي إن ياسين كأنه معطينا عين. هذا أول انطباع أنا يعني عن ياسين، إنه حسد محسود فعلا. بعدها صار هناك كان يروح حضانة 2 يوم بالأسبوع. دقت علينا مديرة الحضانة، قالت لنا إن ياسين احتمال يكون ما يسمع، وكوني أنا وايد قريبة من ياسين يعني قريبة من بيتي، فأدري إن ياسين لا يسمع، لكن في مشكلة ثانية شنو هي ما كنت أدري. كانت تقول لي لا إحنا حطينا جابت ميدالية زين وقاعد تحركها صوب أذونه، وتقول لي ما يستجيب ولا يلتفت ولا كأنه شيء. فالمهم رحنا الحضانة، قلت لها هو يسمع بس في مشكلة ثانية. كانت تقول لي شلون؟ قلت لها إذا قلت له تليفون أو قلت له حليب، هالشغلتين الوحيدين اللي يستجيب لهم. فمن هني يعني بلشت عاد الرحلة الطويلة في هذا الموضوع. سبحان الله، يعني بالبداية خلينا نقول فشلتي بالشغلة اللي انت كنت حابتها بالثانوية اللي هي تخصص الانجليزي، وبعدين قدر الله انك تدرسينه وتجيبين الشهادة. بالضبط. رديتي الكويت تبين توظفين، سبحان الله طلع لك موضوع ثاني تلش من هني قطتش بصوب ثاني. بالضبط. هو من ياسين تشخص توحد، وانا صار يعني انا اوكي بعد ما تخرجت حتى كنت ادش دورات باللغه، دورات بالتواصل، دورات بالسبيكينج، لان نفس ما قلت لك احب اتعلم. بس من ياسين تشخص بالتوحد تغير الاتجاه. يمكن اللغه الانجليزيه فادتني انزين، والحين يعني الحمد لله نفس ما قلت لك انا فشلت بالثانويه وتخرجت من بريطانيا معدل جيد جدا، فانه وايد فادني ان انا اتعلم اللغه عشان اقدر ادخل دورات تخصصيه في مجال التوحد. هذا واحد. سبحان الله. اثنين، شغله ثانيه، انا لانه وايد حابه اني اكون مدرسه، فهذه السكيلز طلعتها مع ياسين.
لما رديت الكويت استقلت من وظيفتي اللي أنا كنت عليها قبل لا نطلع بعثة، ودرست ياسين تعليم منزلي مدة 4 سنوات، لأن جايين حق كان الموضوع. من الصعب، اي نعم، من الصعب اني كنت احصل له مدرسة مناسبة حق قدراته الأكاديمية. بس قبل لا اكتشف ان عنده قدرات أكاديمية انا كنت ابي يدخل مدرسة دمج، وللأسف ما في مدارس مناسبة حق أطفال التوحد بالكويت، وهذه أهم مشكلة عالمية يعني، مو بس بالكويت، عندنا الفرص حقهم قليلة. فدخلت للأمانة بري كي جي اللي هو ما قبل المدرسة، وما قلت لهم إن عنده توحد، وهذه هم قصة ثانية. صارت وايد مشاكل مع ياسين، كان يرد البيت وايد تعبان، يبكي بالساعات، لأن تدري يعني بالنظام المدرسي إن هم يبون الطفل يكون طبيعي، فقاعد يعاملونه على إنه هو طفل ما عنده تحديات، كونهم إن هم ما يدرون هم معذورين. لكن بنفس الوقت الحين يعني كل اليهال يحتاجون حركة بالصف، يحتاجون طريقة معينة في التعليم، مو كلنا نفس الشيء. يعني احنا كلنا بالمدارس عاملونا على اساس ان احنا كلنا نتلقى التعليم بطريقة واحدة. وهذه هم يمكن رسالة حق أولياء الأمور، يعني إن إذا كان ولدك مختلف لا تحاول إنك تخليه نفس الباجين. أحس إن هالشيء ممكن يضره قبل لا يضر أي أحد ثاني. أحسنت عبد الملك، يعني دائما أقول حق أولياء الأمور إن التفاحة ما تقدر تخليها برتقالة، صح ولا لا؟ صحيح. فنفس الشيء الشخص اللي عنده يعني إعاقة، احتياجات خاصة، ما نقدر إن إحنا نخليه أو نغصبه إنه يكون نورمال، لأنه أساساً ما في شيء اسمه نورمال. هذا واحد. اثنين، يحتاجون أشياء نحتاج إن إحنا نفهمهم، يحتاجون إن هم يفهمونا. بالنهاية هو اختلاف بيننا وبينهم، مختلفين عنا بس مو أقل منا بالإمكانيات والقدرات بكل شيء. فنفس ما قلت لك إن بعدها صار له حادث داخل المدرسة، هو اللي اضطرني إني أنا أطلعه وأبلش معاه تعليم منزلي. وبس والله طلعت كل المهارات اللي كانت عندي واستخدمتها مع ياسين. لكن حسيت يمكن بعد السنة الأولى، كون إني أنا مستقيلة من دوامي، وإن أنا ما قدرت أصير مدرسة لغة إنجليزية نفس ما كنت أبي، واحد من أحلامي أحققه، صار فيني احتراق نفسي شوي خلينا نقول، لأن ابتعدت عن الناس. صرت بس أجابل ياسين، أنا وياسين وتوتا وبيتي يعني. بعدها لا، قلت خل أسوي شيء أساعد فيه الناس نفس ما ساعدت ياسين. فمن هذه النقطة يعني بلشت أن أنا أكون ناشطة في مجال التوحد، فتحت استشارات هاتفية مجانية حق أولياء الأمور. بعدها بشوي لا، قمت أسوي زيارات منزلية حق بعض أولياء الأمور، إلى أن الحمد لله كونت لي فريق. صار عندي ملتقى أصدقاء ياسي الشهري التطوعي، بلشت فيه من البيت. كان شهرياً وليات أمور يجون عند البيت كمجلس نقدم فيه دورات، ورش عمل تطوعية. حتى كانت أول جلسة كانت جلسة يوغا حق الأمهات، إلى أن الحمد لله الحين وصلت وصار عندي مركز في قسم خاص حق التوحد. ما شاء الله، زين، ممتاز. بالبداية نبي نعرف ما هو التوحد. يعني سمعنا روايات عديدة وكل واحد يقول الشيء اللي هو يشوفه، يمكن من زاويته تختلف. هل هو حالة استثنائية؟ هل هو خلل جيني؟ مرض نفسي نفس ما يقول البعض؟ فأنا بنسمع ما هي اختصاص. يعني التوحد وايد بحر كبير للأمانة، وايد بحر كبير، كل يوم أتعلم فيه شيء جديد. طبعا هو مو مرض نفسي، هو مو مرض، هو حالة زين واضطراب تطوري يلازم الطفل من بداية حياته إلى نهايتها. طبعا يتطور هذا الطفل، يكون ممكن يكون طفل ما يتكلم، ما يتواصل، ما يتفاعل. بعدها لا، يكبر شوي، نبتدي نعلمه تدخل مبكر وغيره عشان يقدر يتطور. طبعا يأثر على 3 جوانب أساسية، اللي هي تواصله مع الآخرين. يعني مثلا أنا وياك اليوم نقدر ناخذ ونعطي مع بعض، لكن في أفراد من ذوي اضطراب طيف التوحد ما يقدر ياخذ ويعطي بالكلام، لازم بس تسأله بالأشياء اللي هو يحبها عشان تقدر تتواصل معه. في بعضهم لا، ممكن إنه هو يسولف معاك من غير ما أنت تفتح معاه موضوع، لكن هم راح يسولف معاك عن الأشياء اللي هو وايد تهمه.
وفي بعض الأفراد لا، ممكن هو ما عنده قدرة على أنه حتى يتواصل ويكون حتى عنده مشاكل وإعاقات ثانية. ونفس ما قلنا في التفاعل الاجتماعي أيضا، وفي مهارات اللعب التخيلي. يعني مثلا أنت وصغير أكيد كان عندك لعبة معينة تحب تلعبها وتتخيل مثلا أكثر من شخصية، شخصية شرطي، شخصية لاعب كرة، أيا كان. ما أدري إذا تعرفنا عن شنو هواياتك أنت وصغير أو لا، طريقة لعبك. والله العاب اكثر شيء كنت العاب صراحه، بعدين مصارعة. قمنا نطلع. اي بيني بالضبط. وبينك في كم واحد عندي للحين خاشهم. حلو. بالضبط. طفل التوحد ما عنده القدرة على أنه هو يلعب ألعاب تخيلية. يمكن في ناس وايد راح تقول شنو أهمية الألعاب التخيلية. الحين بقول لكم الأهمية أن اللعب التخيلي هو اللي ينمي عندنا مهارة أن أنا أقدر أحط نفسي مكانك عبد الملك قبل لا أنا أتصرف تصرف معين، أو قبل لا أقول لك شيء وما أحس أو ما أقدر أقرأ الحالة العقلية اللي أنت راح تكون فيها. فهمت قصدي؟ معلومه حلوه. واضحة. هذه هي اللعبة التخيلي، هو اللي ينمي عندنا إحنا شلون باكر نقدر نتصرف في بعض المواقف، لما يصير مثلا حريقة داخل البيت، أو لما مثلا واحد يتعب. يعني مثلا أنا لما كنت صغيرة أحب ألعب بالباربيات، باربية شريرة، باربية طيبة، باربية مرت أب، دور مرت الأب، دور البنت، دور الخاتمة. كل هذه الأدوار هي اللي تخلي توسع المخيلة عند الإنسان، وتخليه قادر على أنه يحط نفسه في أماكن قبل لا يتصرف أو يقول شيء. ونقدر نقول هذا ان هذا مؤشر حق طفل التوحد. حق طفل التوحد يكون وايد صعب، يعني يحتاج وايد إن مهارات عديدة قبل لا ندخل في تعليم طفل التوحد اللعب التخيلي. طيب شنو أهمية التدخل المبكر؟ صح يمكن طريت هالنقطة، بس شنو أهميته؟ يعني الواحد إذا تدارك الموقف أو الحالة هذه، خلينا نقول اللي عنده بسن مثلا سنتين، نفس اللي تداركه والله بسن 5 6 سنين. خليني أقول لك سؤالك وايد ممتاز. لا طبعا كثر، يعني ما نقدر كثر ما تدخلنا بعمر صغير الطفل يكون عنده قابلية على أنه هو يتلقى المعلومات، يكتسب مهارات، يتعلم. لكن إذا تأخرنا راح يتعلم بس راح يستن يكون متأخر عن الصوت قاعد يقطع الطفل شوي. اللي يتعلم في عمر صغير. أي بس شوي قاعد يقطع. تسمعني عبد الملك؟ عبد الملك تسمعني؟ أي أسمع بس قاعد يقطع شوي. أي قاعد يقطع شوي. تمام. حلو. أي. بالنسبة لي أنا أكلمك عن تجربة. أنا لما ياسين شخصوه بالتوحد قالوا لي لكن في اللغة الاستقبالية يسولفها حقه، واللغة التعبيرية اللي هو يسولفها حق الناس أو حقنا. فكان لا يقدر على أنه هو يستوعب الكلام اللي قاعد ينقال له ولا يعبر. فهالشيء أي سمعت شوي قاعد يقطع بس واضح الكلام. كني مو عارفة أتكلم مع ياسين أو معاه. هالشيء حيل قيدني في البداية، كون إن الأفكار اللي جتني أفكار وايد سلبية، إن ياسين راح يصير صعب إنه هو يتطور، صعب إنه هو يتكلم. راح يظل طول عمره يستخدم نظام الصور كبديل حق صوته. نظام تبادل الصور هو شيء مشابه للغة الإشارة، لكن من خلال استخدام بطاقات. فبدال لا هو يأشر، لا يعطيني بطاقة هي اللي تعبر عن احتياجه. فهني أنا قررت إن أوقف ما أسمع أي كلام سلبي من الأخصائيين ينقال لي. صحيح كنت حساسة كوني أم، لكن بنفس الوقت حسيت إن كثر ما نسمع حق الكلمات السلبية هي اللي تأثر علينا وتخلينا مقيدين، ما تخلينا نطلع أحسن ما فينا عشان نشتغل مع الطفل. فبلشت أنا خذيت دورات وايد، تعمقت حيل في التوحد، وبديت أدرب ياسين من عمر صغير.
هالشيء هو اللي أثر عليه تأثير إيجابي. لما تشتغل مع طفل عمره 2 بكل الأشياء الجوانب اللي هي ناقصته، من لغة، من تواصل، من تفاعل، من لعب، تلعب معاه وايد عشان تنمي عنده التفاعل وتنمي عنده اللغة من خلال تعريفه على مصطلحات جديدة، من خلال أيضا استخدام القصص. طبعا رحلة وايد طويلة وايد طويلة، وأخته أيضا شاركتني وكان لها دور جدا كبير في تطوير ياسين. هذيلي كلهم احنا نسميهم برامج التدخل المبكر، اللي كل ولي أمر لازم يتجه حقها مع ولده، اللي هو علاج النطق واللغة، العلاج الوظيفي، وأيضا التدخل السلوكي. هذيلي الأشياء هي اللي راح تأثر على الطفل تأثير إيجابي في المستقبل. يمكن بعض الأطفال ما نقدر نلحق عليهم بسرعة تطور، بعمر صغير ممكن ما نلاحظ عليه تطور، أو التطور يكون وايد بطيء. لا نيأس ولا نحط في بالنا أنه ما راح يتطور أو ما راح يكتسب معلومة. في مثال وايد أحب أقوله، أنه يقول لك دائما كرر المعلومة حتى لو كأنك راديو خربان. فمع طفل التوحد نفس الشيء، كرر عليه المعلومة، كرر عليه المهارات، كرر عليه الخبرات عشان يكتسبها، أو حتى يكتسب جزء منها تفيده في المستقبل. فأكيد برامج التدخل المبكر لها فعالية كبيرة، تساعد على أن الطفل يتطور. على الأقل ممكن إن إحنا نعلمه بديل يستخدمه عشان يقدر يتواصل، لأن تخيل إذا أنت ما تقدر تتواصل وما عندك طريقة تتواصل فيها، لا لغة إشارة لا تكس، أكيد راح تمر في مشاكل ثانية، مشاكل سلوكية، يمكن حالات الغضب عندك تزيد، صراخ، بكي، سلوكيات حتى عدوانية. وفي احنا عادة ناخذ أسئلة آخر اللايف، بس في سؤال هني على هالموضوع يقول لك استفسار ولدي عنده توحد وعندنا مشكلة لما يلعب لعبة لازم يصرخ، شلون نسكت الصراخ؟ هل من المفروض أصلا إنه يسكتون الصراخ؟ تمام. أول شيء إحنا أي سلوك يصدر من الطفل لازم نكون عارفين شنو سببه. في أسباب وايد حق السلوكيات، إنما توصيل الرسالة نفس ما قلنا لأنه ما يتكلم، فهو يستخدم الصراخ والبكي كوسيلة إنه يتواصل ويعبر عن استياءه، يعبر عن احتياجه، أو إنه قاعد يعبر على إنه هو قاعد يعاني وهو قاعد يلعب. يعني مثلا ما أدري شنو نوعية اللعبة، بس مثلا خلنا نفترض قاعد يلعب بلاي ستيشن ومو قادر يفوز المرحلة، إنزين، فهني من الفرستريشن اللي هو قاعد يمر فيه يبتدي يصرخ. أو إنه مثلا يكونون إخوانه يمه وقاعدين يأذونه، قاعد ياخذون ألعابه، فهو يبتدي يصرخ. هذا واحد. 2، ممكن يكون بسبب القلق. القلق وايد وارد عند أطفال التوحد، صحيح إنه هو مو من الصفات أو نقدر نقول علامات الشخص اللي يكون عنده توحد، لكن وايد منهم تحت هذه المظلة عندهم القلق. 3 ممكن يكون احتياج حسي. 4 ممكن يكون لفت نظر. الحين إذا كان لفت نظر، عادة إحنا شنو نسوي لما الطفل يبكي؟ تلقى كل البيت حوالينا، من يبكي من يصرخ، الأم، الأب، الخادم، الكل يتجمع حوله، تجمهر. فهذا شنو يسبب عند الطفل إن أنا والله هذه الوسيلة اللي قدرت ألفت نظركم عليها، من كذي أنتم حولي الحين. عكس مثلا لما طفل يبتدي يناغي أو يطلع أصوات، تلقى الأهل أوكي مطمنين إنه قاعد يلعب مرتاح بروحه وكذي، فما حد يجي صوبه، فما يحس إن المناغات أو الأصوات اللي قاعد تطلع منه هي يعني السر في التواصل، أو الأهل ما يترجمونها على إنها تواصل. الحين باختصار، إذا إحنا نبي نوقف الصراخ، أول شيء ضروري نراعي ردة فعلنا. في مثال وايد أحب أطرحه كل مرة، لا نكون نفس شيرة كريسمس. شيرة كريسمس لامعة وفيها إضاءات وفيها ألوان وايد، هذه بالضبط إحنا لما نكون معصبين نستخدم طبقة صوت عالية، نستخدم تعابير وجهنا حتى تتغير، عكس لما نكون هادين. فإحنا المفروض وقت الهدوء عشان نلفت انتباه طفل التوحد نستخدم عدة طبقات بالصوت، معالم وجهنا هم تتغير، ما تكون فلات طول الوقت، ردود أفعالنا تكون حلوة ومباشرة. لكن لما نكون معصبين نحاول إن إحنا ما نبين له إن أنت سلوكك
يعني اوفر ووايد ان احنا نعصب ونصرخ عليه ونروح نوقفه، لا، ممكن ان احنا بس نسوي اجنور، نتجاهل مع فلات فيس، لا قاعد نضحك ولا ان احنا معصبين. هالسلوك ممكن شوي شوي تدريجي يبتدي يوقف عنده اذا ما حصل الاتنشن اللي هو قاعد يسعى له. ممتاز. أتوقع أن الإجابة وافية إن شاء الله. زين. شنو أكثر 3 أفكار أو صور نمطية تسمعينها دائما تكون متكررة ومغلوطة عن التوحد بشكل عام، وشنو تصحيحها تشوفينها منتشرة بالمجتمع؟ عادة إنه ممكن ما يكون شخص معتمد على نفسه، هذا 1. 2 نسمع دائما، يعني سنة من السنين كنت في مروج، عندنا بوث كان، فسوينا استطلاع حق الناس، أي أحد يمر عندنا في البوث نسأله شنو فكرتك عن التوحد؟ فتقريبا 70% من الناس اللي مروا كانوا دائما يقولون هذا الشخص اللي انعزالي، ما يحب الناس، ما يحتك بالناس، ما يختلط فيهم. فهذه الفكرة اوكي الناس عندهم وعي بالمصطلح، لانه هو اوكي ما يحتك بالناس لكن مو بارادته، مو شيء هو حاب يسويه. الحين لما اقول انا انعزاليه بارادتي، لكن لما يكون الشخص عنده توحد اذا هو مو انعزالي، هو المهارات اللي تخليه يتواصل ويتفاعل مع الناس غير موجوده او محتاجه الى تطوير. فهذه واحده من الامور الثانيه ان العديد من الحالات اللي عندهم توحد تشافوا، وهالشيء يعني معلومه جدا مغلوطه. هو وايد منهم يتطورون يوصلون الى احسن مراحل حياتهم، كون ان هم افراد عندهم توحد هذه هي طبيعتهم. في بعد مثال يقول ان this is another way of being human، يعني ان هذا نوع اخر من التنوع البشري، احنا مو كلنا نفس الشيء ولا نقدر نكون في صندوق واحد، ففي ناس غيرنا مختلفة عنا في طريقة التفكير، مختلفة عنا في طريقة الإبداع، تلقي المعلومة، مو لازم كلنا نكون متشابهين. على هالطاري عاد لا واصل إن شاء الله. في على هالطاري هم أذكر مرة سمعت، بس ما أدري مو متأكد من صحة الإحصائية هذه، بس يقولت إن التزايد اللي قاعد يصير بحالات التوحد يعني خصوصا بالآونة الأخيرة يشير إلى أن مستقبلا راح نبدي نحصي الناس اللي ما فيهم توحد. هل الموضوع صحيح ولا لا؟ أكيد إن عندك يعني دراية أكثر. إيه يقولون المؤشر بازدياد بشكل غريب شوي. أي فعلا أنا قريت عن هالارتكل، وما شاء الله عليك وايد زين إن أنت مر عليك كذي معلومة، يعني إحنا نادرا ما نسمع مني وايد ديب بالموضوع. بس في دراسات تقول إن ممكن مستقبلا يصير العالم 3/4 عندهم توحد والباقي ما عندهم توحد، من كثر ما هو ازداد نسبته. لكن هالشيء يعني ما ندري، كل شيء في علم الغيب. صحيح الأرقام قاعد تزايد بشكل مو طبيعي، ما ندري هل لأن العلم زاد ولا يعني صارت أفكارنا أكثر تعمقا في التوحد، ولا لأن فعلا في سبب معين في البيئة هو اللي قاعد يخلي هذا الاضطراب يزيد. السبب لليوم مو واضح عدل. السبب ليه يعني في ناس يرجعون السبب إلى التطعيمات ومش عارف إيش، بس ما أشوف إنه في دليل واضح لليوم. هو شوف موضوع التطعيمات موضوع شائك، وأنا كل مرة أسأل عنه أحب أطلع منه من غير ما أتكلم فيه وايد، بس أرد وأقول شيء عشان لا أتوهق مع أحد. احنا بعمرنا لما كنا صغار لما طالع جدول التطعيمات كان عدد التطعيمات ايامنا وايد قليل. اليوم ما شاء الله جدول التطعيمات فيه تطعيمات عديده، واحيانا يكون الواحد يفكر زين ليش هذا الطفل بياخذ تطعيم. طبعا مو وقته الحين في الوقت الحالي بنتكلم عنه، لان الناس اكيد الحين في وضع الكورونا هم قاعدين يفكرون فيه تطعيم، قاعد يدورون تطعيم. لكن الشيء اللي أنا بقوله، أنا عندي قناعات مختلفة في هالموضوع. يعني أنا أعتقد أن طفل التوحد ينولد وهو عنده التوحد، يعني لأنه هو نوع آخر من أنواع البشر نفس ما قلنا التنوع البشري. لكن في بعض الناس لما تيك شريحة كبيرة عددها كبير
وكلهم يقولون نفس الكلام، إن ولدي بعد التطعيم الفلاني بدأت تظهر عليه علامات التوحد، ولدي بعد التطعيم الفلاني بدأ يسخن، أذونه صار فيها التهاب. كل هذه المواضيع، هل أنا لازم أستبعد هالكلام وأهمشه وكأنه ما قاعد يحصل؟ ما يصير. في بعض الأمور لازم تكون تحت يعني الميكروسكوب، ما يخالف. أوكي قاعد نتكلم عن شيء كبير، تطعيم إنه هو فاد البشرية وإنه ساعد ناس وايد ووقف أمراض وايد، بس خلينا نشوف ليش ممكن، زين ممكن أرد أقول مو أكيد، ليش ممكن إنه يكون التطعيم مع هذين الأطفال أثر فيهم؟ شلون أثر فيهم؟ يعني ضروري إن إحنا ندرس هذا الموضوع، إنه ما نشيله من تحت الميكروسكوب. في أسباب ثانية، لكن هذه كلها نفس ما قاعد نقول نظريات مو مثبتة علميا، لا التطعيم ولا غيره. أسباب بيئية، إن مثلا الطفل ممكن يأكل شيء يصعب هضمه، فممكن لأن هي عملية متواصلة، إذا أنت ما قاعد تهضم بشكل عدل ممكن الدماغ يتأثر فما يعطي انفورميشن صحيحة حق الجسم، مما يأثر على ردود الأفعال. فهذه كلها كومبلكس ايشوز مع بعض، حيل معقدة. لكن العلم دائما يقول الحين اللي متوصلين له إنه هو يمكن 300 إلى 350 جين متحكم في التوحد. وهذا إن دل عبد الملك يدل على إن إحنا كلنا ترى عندنا صفات توحدية كلنا، لكن اللي عندهم توحد تكون لا الصفات أكثر نسبة يقولون أعلى بشكل أكبر. فعلا أنا هم سمعت إنه يعني في ناس يمكن عايشين معانا وفي نسبة من التوحد، لكن يعني شيء يكاد لا يذكر، فبالتالي ما تلاحظ عليه أشياء تحس إنها هي مو طبيعية بس لأنها هي مو نفس عاداتك ولا أطباعك. هي ما تكون نسبة، هي تكون صفة توحدية. مثلا تلقى هالشخص وايد أورجنايزد، يعني يرتب أغراضه بشكل حيل دقيق، تلقاه مثلا دقته عالية، تلقاه مثلا ممكن تقعد وياه تحس إن عنده هوس بشيء معين، خواتم مثلا، تليفونات، كل يوم ياخذ له تليفون جديد. أو مثلا في نكتة حتى تقول إن الرجال عندهم توحد أكثر من النساء. وصلت لي أنا أمس يوم سألت شنو تعرفون عن التوحد، وصلت لي هذا إنه يعني يقول لك إذا ما خاب ظني الريايل يعني نسبة إنه يصيبهم أكثر ب4 مرات من النساء. شوف هذه المعلومة، شنو صحة المعلومة هذه؟ هذه المعلومة منتشرة، لكن شنو مدى صحتها؟ هو طبعا الكل قاعد يقول، كل المنظمات الصحة العالمية، منظمات التوحد، كلهم بالإجماع يقولون إن يعني من كل 4 شباب بنت يكون عندها توحد. لكن سنة من السنين أنا درست بوست جراديويت سيرتيفيكيت في التوحد بجامعة شيفيلد هام. كل اللي درسوني كلهم عندهم توحد، زين 4 منهم بنات. يقولون إن البنت لأن يعني بالفطرة إحنا بطبيعتنا البنات تكتسب المهارات الاجتماعية قبل الولد، فممكن أن البنات يكبرون وهم مكتسبين المهارات الاجتماعية، فيصير مثل ماسك ما يبين عليهم التوحد، لكن في أمور ومعاناة اجتماعية ثانية يمرون فيها بحياتهم هي اللي في عمر 60 وحدة شخصت نفسها عندها توحد، وحدة بعمر 40. إذا تذكر في بريتش جوت تالنت سنة من السنين طلعت وحدة اسمها سوزان بويل، مغنية، غنت حتى أغنية وصوتها كان وايد حلو، يعني كان عمرها أتوقع بالخمسينات. قالت إن أنا توني متشخصة بالتوحد، يعني في كثر من فرستريشن وأمور مرت فيها بحياتها وحصلت على التشخيص بعمر كبير، مع أنها ما كانت متأخرة بالكلام، ما كان عندها مشاكل في التواصل، لكن في مشاكل ثانية. فهذه تظل هذه المعلومة موجودة لكن مو حقيقية 100%. واصلة. زين، شو رأيك بشكل عام ثقافة التقبل والدمج عندنا اليوم بالخليج بشكل عام قبل لا يصير بالكويت بشكل خاص؟ طبعا أنا من الناس اللي أنادي بالتقبل، وفي ناس وايد مو فاهمة ليش ياسمين تنادي بالتقبل مو بالتوعية. التوعية نفس ما قلت لك، الناس لما تسألهم شنو يعني توحد عندهم وعي بالمصطلح، لكن استل احنا محتاجين ان احنا نزيد من التوعية. بس ما في فايدة إذا إحنا وعينا المجتمع وما في تقبل. بمعنى
في أمريكا مثلا البلاك أمريكان لليوم يتعرضون حق عنصرية. الناس كلها بأمريكا واعية أن في بلاك أمريكان وعايشين يمهم مو معاهم، يعني تلقاهم مدارسهم بروحهم، أماكنهم بروحهم، لكن هم ما في art of integration، ما في دمج، ما قاعد يصير هذا الدمج. في بعض المناطق أي في دمج، لكن للحين إحنا نشوف أن البلاك أمريكان عليهم عنصرية وايد كبيرة. يمكن انك تطالبين بالدمج لان بعد الدمج راح يجي التقبل بالحالتين، ولا عندك وجهة نظر ثانية؟ بالضبط. هو إذا أنت ما تعرف الشخص هذا شنو يعني توحد، ما شفته، ما عشت معاه، ما احتكيت فيه، أنت لما تكبر ما راح تتقبل الاختلاف بسرعة. يعني راح يصير عندك إنه وايد تساؤلات وايد، وممكن بعض الأشخاص ما يكون عندهم تسامح، وإحنا شفنا هذا الشيء. يعني شفنا شخص عمره 30 عنده توحد، شفنا ايش كثر في تنمر عليه، شفنا إن في انتقادات عليه وايد، وهي اللي خلته ممكن يفكر بالانتحار حتى. فطبعا هي وايد يعني مشاكل ثانية، فنحتاج إن إحنا اليوم وايد نسلط الضوء على التقبل، والتقبل له أشكال وايد، منها محاربة الوصمات المتعلقة بالتوحد. لما نستخدم إنه دائما هذا شخص مريض، هذا شخص انعزالي، هذه كلها وصمات. شخص ممكن ما يتزوج، ما يشتغل، ما يعتمد على نفسه، هذه المفروض يتم محاربتها. 2 الدمج بأنواعه لابد إنه يتفعل. اليوم إحنا ما نقدر إن أنا أحط كل أطفال التوحد بصندوق واحد وأطبق عليهم برنامج تعليمي واحد، ما يصير إن أنا أقول إن هذول كل الأطفال لابد إن هم يكونون مهنيين. ليش؟ في منهم علماء برا. أنا من قبل فترة قصيرة قابلت عالمة في مجال التوحد وهي عندها توحد. البروفيسورة هذا؟ إن شاء الله راح أقابل. نعم، البروفيسورة أتوقع، نسيت اسمها. البروفيسورة دكتور تمبل جراندن. إي نعم. يعني هي عانت في الدراسة، وهي وصغيرة أساسا كانت حالتها سفير وايد، حالتها جدا شديدة. اليوم هي تدرس في جامعة كولورادو ما شاء الله، وفادت علم التوحد بشكل كبير. إنزين، إحنا عندنا بالكويت اللي قاعد يصير الحمد لله في سبورت حق، يعني دعم كراتب، كسايق، كخادمة، كل هذه الأمور متوفرة. لكن كتعليم نحتاج إن إحنا نزيد من الفرص، نسلط الضوء على الأطفال الهاي فانكشنينج اللي هم عندهم القدرة على تلقي العلوم الأكاديمية. نشوف شنو احتياجاتهم بالصف، ما أدخل صف فيه 25 طالب وأقول بعدين عملية الدمج فشلت. لا، أنت حطيتها بطريقة غلط، لأن أساساً صف فيه 25 طالب أو 30 طالب هو مؤثر على الطلاب داخل. يعني في منهم اللي يتشتت انتباهها، أو الطفل اللي ما يركز مع المدرسة، هذا اوريدي ضايع في صفوف العدد يكون فيها كبير. فحلو إن إحنا نبتدي نشوف إن هذين الأطفال، كل الأطفال بصفة عامة، يختلفون في قدراتهم على تلقي المعلومات. ما في طفل غبي، لكن في طرق غبية للأسف هي اللي قاعد تستخدم مع عيالنا. فلا بد من تطوير التعليم وإنه يكون فعلا مناسب ويتم التقبل. يعني مثلا أنا أقول لك بشكل بسيط قيسها. توتا بنتي كبرت مع ياسين، كون إنه أخوها، تعرفت على التوحد وايد من قريب. سنة من السنين كانوا بالممشى هي ورفيجاتها، كانوا طالعين رحلة بالمدرسة، فمر عليهم طفل من أطفال الداون سيندروم. فواحدة من رفيجاتها قالت أوه هذا متخلف، فتوتا ردت عليها قالت لا هذا مو متخلف، هذا بس different، غير عنك بس. فهذا هو اللي احنا نبي نوصل له، نبي نوصل حق التسامح، نبي نوصل حق مرحلة ان الكل فاهم بالاختلافات. انا لما كنت في المدرسة عمري ما مر علي طفل داون او وحدة عندها داون، او حتى الاطراف الوحدة او الويل شير، كل هالامور ما مرت علينا ترى احنا يعني واحنا صغار، كون ان احنا بمدارس بروح وهم بمدارس بروح. الحين مثلا سووا حركة ان سووا فصول خاصة داخل المدارس. هم وجود الفصول الخاصة هي تمييز، صحيح. حتى الأطفال الثانيين بيمرون يقولون بالضبط أن هذا الطفل من الفصول الخاصة، فلان من الفصول الخاصة، صار فيها تمييز أكثر من الدمج. لكن الدمج لا عيوب ولا مزايا، إذا ما طبق بشكل صحيح ما راح نقدر ننتج، ما راح نقدر إن إحنا نطور، ممكن نأثر حتى على الأطفال اللي ما عندهم توحد. وهم معلومة وايد مهمة عشان أكون فير،
مو كل أطفال التوحد يدمجون في الصفوف. إذا كانت الصفوف مو مستعدة، المدارس مو مهيئة، ما راح نقدر ندمجهم. يعني في حالات على حسب سبير. الحالة يعني نقول. بالضبط، في حالات سبير معاها مشاكل تعليمية ثانية، إعاقات ثانية، وايد صعب إن أنت تحطه يتعلم أكاديمي، ما راح يقدر. فهني ممكن إن أنت تأهله مهني. في أطفال لا عنده القدرة إنه هو يقعد ويستوعب المعلومة وكذي، لكن محتاج مثلا شنو، مدرس ظل يكون معه، أو مدرس مساعد يكون بالصف يساعد هذا الطفل على إنه يتبع الأوامر، يتبع المدرس وأمور ثانية. يعني بس عشان نكون دقيقين في المعلومة، إنه مو كل الأطفال يعني نقدر إن إحنا ندمجهم بالتعليم، واضح. لكن ممكن ندمجهم بأنشطة ثانية ما يظلون منعزلين. ممكن أنشطة اجتماعية عشان نبتدي نتعرف عليهم، نعرف شلون يفكرون، وهم أيضا يعرفون إن الاختلافات الثانية اللي موجودة. صحيح. زين، شنو كان السبب عيل يعني على اللي قلتيه الحين؟ شنو كان السبب اللي خلاك تلجئين حق التعليم المنزلي عن تعليم مدرسة؟ هل هو رفض المدرسة ولا أسباب ثانية؟ وهل كان في جوانب سلبية سواء عليك أو على ياسين؟ طبعا أول ما يعني بلشنا بشكل أوديه مختصر. المدرسة وكذي، ظهرت وايد سلوكيات على ياسين، عصبية زايدة، بكي. فترة الظهر كانت مأساة عبد الملك جدا مأساة. كل ما أخذه من المدرسة مدة ساعة ساعتين بكي متواصل. هذا واحد، لكن هذا ما كان من الأسباب. يعني أنا كان أملي إنه هو يبتدي يتأقلم زين. لكن في يوم من الأيام رحت أوقع على أوراق داخل المدرسة، ما كنت يعني متفقة معاهم أو في ميتنج إن أنا بيني، رحت على طول. ف مدرسة ياسين من برا أقدر أشوف الصالة الرياضية مالتهم، أشوف شنو قاعدين يسوون ومن الفصول اللي برا. فوانا داشة شفت إنه صف ياسين كله موجود برا قاعد يتدربون على مسرحية، ما عدا ياسين مو موجود. المهم قلت يمكن مودينا الحمام، أيا كان في ظرف وبيردونا، توقعت كذي. دشيت وقعت الأوراق، سولفت مع المديرة، الأخصائية الاجتماعية، السكرتيرة، كلهم برا تقريبا نص ساعة. بعدين من داخل المدرسة رديت طليت على الصالة، لقيت هم ياسين مو موجود. فتعرف صار فيني هذا الشعور إنه في شيء مو طبيعي، شعور مريب يعني. كان أهد الأخصائية الاجتماعية وهي قاعدة تسولف معاي، وأروح على صف ياسين دايركت. دخلت الصف لقيته مع واحدة من الشغالات فاتشيله يوتيوب وقاعد يطالع. المهم أنا في هذه الفترة بالذات تحديدا سنة كاملة قطعت كل وسائل التكنولوجيا بالبيت، لا تليفونات، لا آيباد، لا تلفزيون، ما حد يطالع، عشان ياسين يقدر يستفيد ويتعلم اجتماعيا. الحين لا، رديناه ورد بزيادة، بس فترة اللي هو صغير هذه مدة سنة كانت فترة شوي قاسية من ناحية استخدام التكنولوجيا والتليفونات. فخذيته وطلعت من المدرسة، فقالوا لي قاعد ينادوني يعني إن أم ياسين هذه أول مرة ولا تضايقين وليش ما أخذته. المهم من غير ما أكلمهم طلعت، رحت وين؟ رحت المارينا. أنا عادة أطرافي وايد باردة، فقعدنا على البحر. قلت خلي ياسين يلعب بالماي وكذي، فسخت البلوزة، فأطرافي حاشت إيده صوب ذراعه صوب هني، فقام يبكي. فاستغربت، قام يبكي حيل يعني. قعدت أطالع إيده ولا فيها لسعة حمراء. فسألته شنو هذا؟ ياسين أيامها ما كان يتكلم وايد، كان مبلش بكلمات صغيرة إنزين. وكونه نفس ما قلت لك إنه هو ما عنده لعب تخيلي، فما يقدر يكذب. الشخص اللي ما عنده مهارات اللعب التخيلي دائما راح يقول لك حقائق، فاكت، ما راح يكذب عليك أو هذه يمكن يبتكر. السمة عند أغلب اللي عندهم توحد عدل، إنه ما يكذبون يقول لك. بالضبط، لكن تتطور بعد فترة، بدي يبتدي اللعب التخيلي يتطور عنده، فتزيد باقي المهارات بنسب متفاوتة، ممكن 10%، ممكن 50%، ممكن ما تتطور أبدا. فالله يسلمك خذيته وقلت لك شو اسمه، حشته بإيدي وكذي. فياسين كان شنو عنده شيء اسمه إيكوليليا، اللي هو المصادات، يعيد الكلام اللي يسمعه. فقال لي شنو؟ قال لي don't tell ماما.
فهني أنا انصدمت إنه كأن أحد قايل له هذه الجملة بوقت الحدث نفسه، فكان في شيء مرتبط بين الحدث هذا وبين الجملة. كل ما ينسأل يقول don't tell ماما. لا ما أقدر أذكر المدرسة. I'm so sorry. ما عليك. فش اسمه ثاني يوم ما وديته المدرسة، ما وديته لمدة أسبوعين. من هو تطمن إن الموضوع ما راح يروح مدرسة، حتى يعني قبل لما نمر بالشارع شارع المدرسة كان يبكي. فبعدين قلت خل أوديه مستشفى مبارك، خل نشوف شنو هذه، أبي أنا أطمن. لأنه لما سألت ياسين قال لي أورنج لايتر، وقال اسم الشخص اللي سوى هالشيء، وقال إنه هو بيرن. فأعطاني بس حقائق بعد ما تأكد إنه هو ما راح يروح مدرسة. وفعلا وديته مستشفى مبارك وتم فحصه، وقالوا لي إنه هو تعرض حق سطح حار، بس يعني بس تعرض حق سطح حار وخلاص. فمن يومها صار عندي عدم ثقة إن أنا كون استضعفوا يعني الطفل استضعفوا قدراته. طبعا أنا أدري منه ليش، لأنه كان في أمور ثانية قبلها صارت مع هذه الشخصية من خلال الكلام. يعني مثلا كانت تقول لي ابنك حاط الكولر بحلجة مدة 10 دقائق. الكولر شيء مثل يبرد، أحطه باللانش بوكس عشان يبرد على أكله يحفظه. ما أدري إذا فاهمينه وتعرفونه ولا لا. وصلك واضح. اوكي، الكولر شيء كذي نفس شلون برد صاروخ، نفس الشيء نفس طريقته، ينحط باللانش بوكس عشان يخلي الاكل بارد. فياسين كان يحب الثلج وما زال يحب الثلج، فحاطه بحلجه. فهي مستغربه انه ليش يحطه بحلجه مده 10 دقائق ما يحس انه هو بارد. فكانت دائما مركزه على احساسه. ومره قالت لي ان انا استفز ولدك وما ينقهر، ما احسه ينقهر. فهي شنو قصدها؟ انه دائما تقول ان انا بوديك صف البيبي لانك كذي انت قاعد تتصرف، ان انت سلوكياتك مو زينه وقاعد تتحرك وايد، فبوديك صف البيبي. ياسين بالنسبه له ايامها بيبي ولا هو يعني هم الاثنين نفس الشيء، لانه هو صغير. فما كان يفكر انه في بيبي وفي تشايلد وفي ادلت، لا كان يفكر ان انا ويا البيبي نفس الشيء. فما كان يعطيها رده فعل اللي هي حاستها. اي نعم. ومره قالت لي شنو؟ قالت لي طبعا ياسين كان في المدرسة، لأن بالبيت ما في تليفونات ما في شيء. بالمدرسة لما يشوف المدرسين على تليفوناتهم بالبريك أو أيا كان، هالشيء كان وايد غلط ويضايقني. كان على طول يروح ياخذ تليفوناتهم ويتعبث بالباسورد وغيره. فالشيء هم كان يصير أيام أثناء الجامعات. فقالت لي ليش ما تكهربينا؟ أنا يعني يومها انصدمت إن شلون أنت تربوية وتستخدمين هذه الكلمات الجامدة يعني، لكن ما كنت آخذها إن على أساس كأنه رضع وقاعد نسولف. وهي تربيتها يعني هي مرة كبيرة بالعمر، زين، ويمكن في منطقتهم أو بلدهم إن هذه الأنواع من التعنيف الأسري أو طريقة العقاب تستخدم وايد. فأنا كذي كنت أقيسها. لكن لما تكون طبيعية. أيوة، لما صار هذا الموضوع وياسين ذكر كل هذه المصطلحات الحقائق، حسيت انه لا، يعني كل هذه المعلومات يعني ما تتصور عبد الملك ايش كثر احنا العقل اللاواعي عندنا ياخذ معلومات ويطلعها بالوقت المناسب. ففجأة يعني يوم صار كذي تذكرت فعلا ان هذه الكلمات كلها ان هي وايد متابعة موضوع الإحساس عند ياسين. وفعلا ياسين الإحساس عنده حيل منخفض، يعني ممكن تلمسه لمسة يصرخ ويبكي، ممكن يطيح طيحة شايدة لكن ما يتأثر ولا يعبر عن الألم. وهذا أيضا ترجع حق المشاكل الحسية اللي أطفال التوحد يكونون عندهم. ممكن فيهم ما يحس بالخطر، ما يحس مثلا بالأسطح الحارة، ممكن هو يلمس، يعني ياسين كان يلمس شمعة وما يتأثر. حتى في مرة من المرات عبد الملك يمكن أول ما ياسين تشخص، هالموضوع يضحكني لما أتذكره، لما تشخص بالتوحد أنا مريت في مرحلة من النكران، إن لا أنتوا غلط، كل اللي شخصوه غلط، كل كلامكم غلط. بعدين لا، تداركت الوضع. بعد ما دشيت دورة معينة، واحد من الموجودين الحضور قال لي مام you are in the deniable stage. هني كنا أعطاني كف للأمانة. يعني كنت وايد أدافع وايد، كل ما تقول شيء
شو اسمه المحاضره اقول لها لا بس ولدي مو كذي، لا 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 ياسين ما راح يسوي كذي، مع ان الكلام كله حق الدوره كلها حق الادلت اللي عندهم توحد مو الصغار بالعمر. بس انا اي شيء كان فيه توحد كنت ادخله. وهذه الدوره للامانه هي اللي خلتني اليوم لايف كوتش حق الاشخاص من ذوي اضطراب التوحد الادلت، اني اكون موجه حياه لهم وحتى لاولياء الامور. هي استخدام البرمجه العصبيه في التعامل مع هذه الحالات. فبعدها لا دشيت مرحله ثانيه اعنف شوي من مرحله النكران، وهي اني ابي اشيل التوحد من ياسين لان كنت رابطه. فمن احدى المواقف وديته حق الابر الصينيه، اكيد سامع فيها الابر الصينيه. المهم حطوا وايد ابر عليه وحطوا فهني براسه. فياسين ما كان معبر عن الالم نهائيا ولا كان الابره يعني حاس فيها. هالشيء وايد يضحك. اللي يضحك شنو؟ انه هو كان متضايق بس ليش احنا ماسكينه حيل عشان لا يطقون الابره بمكان غلط. فطبعا ما انصح احد انه يجرب هالشيء، لان انا جربته بس لان كنت اقرا عن امور ما هي حقيقه. كنت اقرا عن الشفاء وانه في حالات تشافت وانه ليش ما الواحد يجرب. لكن الحمد لله بعد فتره رضيت وتقبلت ياسين كامل. يعني كنت اقول حق نفسي انه غلط اقول ان انا احب ياسين وان انا اكره توحده، ما يصير. لأنه خلاص وصلت لقناعة أن التوحد جزء منه ما راح ينشال منه ولا راح يعيش بدونه، فلازم أن أنا أحبه وأتقبله نفس ما هو. والحمد لله هذا الشيء اللي أثر بحياة ياسين تأثير إيجابي ووصل لدرجة زينة. ما أقول لك أن ياسين الحين يعني في أشياء وايد يحتاج أنه يتعلمها، في أمور اجتماعية يحتاج أنه هو يتعلمها يفهمها، لكن للحين قدامنا الدرب طويل إن شاء الله، وأكيد مع الوقت ان شاء الله. احس في عيونك اسئله. والله ما شاء الله، يعني تقريبا جاوبنا بس نص الاسئله، فناخذ سؤال على السريع لانه ما باقي شيء 8 دقائق تقريبا. في وايد اسئله الامانه، بس مثلا ليش عادي اغلب اذا تبي تفصل ونرد عبد الملك ما عندي مانع. ما عندي مشكله، مو مشكله. ليش اغلب المتوحدين او اللي فيهم توحد، انا الامانه اتجنب اني اقول مصاب بالتوحد، ما ادري يعني اللي يقول مصاب كأنه يعتبره مرض. انا ليه اليوم ما ادري صراحه هو شنو بالضبط. التوحدين اللي عندهم توحد وايد زين. التوحدين تمام. ليش يتجنبون الالتقاء البصري؟ وليش بعضهم مثلا تشوفين ان عنده حاسه معينه اقوى من باقي الحواس، نفس الشم، نفس مثلا السمع، امور ثانيه يعني. اول شيء التواصل البصري في عده يعني اسباب له ممكن ان تخلي الطفل يتجنب انه يطالعك. ممكن لانه ما يقدر يستخدم حاستين بنفس الوقت، انه يسمعك ويطالعك بنفس الوقت، فشيء ممكن حقه ما يناسبه، فلذلك يضطر انه هو ما يطالع بالعين. هذا واحد من الاسباب. ممكن في بعض الاطفال قالوا انه يشوفك على شكل مرتين، يعني دبل، فعشان كذي يتجنب انه يطالعك بالعيون. وفي اسباب ثانيه يعني اسباب مجهوله، لكن انا توصلت لقناعه انه يعني مثلا انا مرات او قبل بالسابق استحي اطالع بالعيون وايد زين، فاطالع شوي وبعدين لا اشيل عيوني. او انه مثلا ما ارتاح لما اتكلم واطالع بالعين، ما اقدر اتكلم بطلاقه واخذ راحتي وانا قاعده اطالع بالعيون. بس توصلت حق قناعه ان الطفل لا نجبره ان هو يطالع بالعين، لا نجبره. ما يخالف صحيح ان هي وسيله مهمه عشان يكتسب مهارات عشان يتعلم، لكن لا تكون بالاجبار. لا تكون امسك وجهه واوجهه على عيوني انه غصب طالعني، لا، خلي تكون بشكل عفوي. واذا ما طالع وقاعد يستجيب وقاعد يؤدي المهمه ما في مشكله، لا باس منها. بس في اسباب وايد. بالنسبه حق باقي الحواس في شيء اسمه الاضطرابات الحسيه، هي اللي تاثر على الطفل وهي اللي تخلي عنده سلوكيات وايد. فمنها مثلا اللي تخلي عنده مثلا يغطي اذونه لما يسمع اصوات معينه او ازعاج او ايا كان. في منهم مثلا تلقاه يحب الموسيقى ويسمع اغاني وكذي، لكن لما تجي آلة معينه يمكن انا وياك الحين نقدر نفلتر الاصوات اللي حوالينا زين، ونقدر عادي نسولف ونتكلم.
لكن طفل التوحد يصير عنده لا انه يسمع كل شيء مع بعضه، البعض منهم مو كلهم. يعني مثال بسيط اقول لك عن ياسين، في مره من المرات اندهشت لما قال لي انا اسمع صوت الشحن الكهرباء. قلت له شلون تسمع؟ يعني هذا ما له صوت. انا احس بالي انه ما له صوت فعلا، بس لما جيت قربت اذوني حيل سمعت هاي صوت تك تك تك. عرفت؟ هذا صح. بس بالنسبه حقه هو قاعد يسمعه بطريقه اعلى، الفريكونسي او الساوند نفسه بطريقه اعلى من اللي انا قاعده استخدمها، فشيء يضايقه اكيد. لكن ممكن ببعض الفترات لا يبتدي انه هو ما يسمع عادي. فسبحان الله صدق بينهم اختلافات، ومره تلقى السنسري مالهم او الجهاز الحسي مره فوق ومره تحت ومره يتوازن. ببساطه مثلا عشان افسر موضوع الجهاز الحسي، احنا لما مثلا نتعرض حق الشمس نلبس نظاره شمسيه عشان نقدر نتاقلم. لما مثلا يكون برد نلبس شيء ثقيل، او نلبس اذا كان حر نلبس شيء خفيف عشان نقدر نتاقلم. فهذه الامور الحسيه بشكل مبسط، يعني حيل مبسط عشان الوقت بس. ممتاز. انا والله قاعد افكر ان نكمل، يلا يعني نوقف هذا وندش على اللي بعده احسن. ناخذ سؤال اخير وبعدين ان شاء الله بنكمل باللايف اللي بعده. الحين ولدك ياسين الله يحفظه يتكلم لغتين، عربي والانجليزي، فشلون تعاملت مع هالموضوع؟ وهل اثرت ثنائيه اللغه بعقل ياسين يعني من البدايه، او على تصرفاته خلينا نقول؟ ياسين بعد ما فقد الكلمات اللي عنده كان ايامها عنده كلمات عربيه وعنده كلمات اجنبيه انجليزيه. طبعا ليش اخترنا انجليزي؟ احنا كنا عايشين برا وهذه اللغه اللي تعرض لها هو، ولان يعني كان ممكن انه هو يستمر في المدارس او بالحضانه او شيء، فكانت هي اللغه اللي لازم نستخدمها، شيء خارج عن ارادتنا ان احنا نبدل اللغه العربيه عن اللغه الانجليزيه. وبعدين دائما سؤال يطرح علي انه ليش كله بالانجليزي؟ انا كنت اتمنى اسمع صوته بس، فما همني اي لغه. لو كانت اردو باكستاني ايا كان راح اتعلم اللغه اللي هو قاعد يتكلمها واتواصل معاه فيها، لان هذه امنيتي تواصل بيننا. طيب ياسين الحين ما يتكلم عربي، يتكلم انجليزي اكثر من العربي لكن يفهمه. بس نصيحتي حق اولياء الامور انه في البدايه لا نعطي الطفل لغتين بنفس الوقت الا لما يبتدي يتمكن ويبتدي يتواصل ويتفاعل، ذيك الساعه شوي شوي ادخل اللغه الثانيه حقه عشان يتعلم اللغتين. هذا بشكل حيل مبسط يعني. ممتاز. خلاص الحين نوقف ان شاء الله اللايف ونكمل بعده. ما خلصنا يا جماعه، في اسئله بنجاوب عليها، وبعدين اللي عنده اي سؤال يقول ان شاء الله بتجاوب عليه استاذ ياسمين. يعطيك العافيه. الله يعافيك.